السلام عليكم ورحمة الله وتحياتي للجميع. مشكورين الحريفيه ديالنا وتحياتي لكم. واحد المشكل الاخوان غادي نشرحوه في هاد boîte à vitesses automatique، كيوقع بزاف في البي ام série 3 موديل 2022. هذه boîte à vitesses automatique حليناها الاخوان، لقينا هاد ال arbre مهرس. هذا خصو يكون fixe هنا كيف ما كتشوفوا، خصو يكون fixe في هاد البلاصة. هادي الطوموبيل كنديروها في ال D ما كتزيدش، يعني قبل ما نحلو الطوموبيل جات في dépannage ما كتزيدش، كديرها في ال D ما كتزيدش، كديرها في ال R ما كترجعش اللور. فاش حلينا لقينا هاد ال arbre première مهرس، غادي نبدلوه ب arbre اخر. هذا معروف في البي ام كيتهرس. المشكل الاخوان كيوقع الا كان مشكل في frein à main، كيكون frein à main électrique الا وقع فيه مشكل بقاو الرويد مشدودين وكنحاولوا نكسيريو كيتهرس هاد ال arbre première كيف ما كتشوفوا. ها هو غادي نحاولوا نبدلوه بهذا، هذا مزيان كيبان fixe، يعني هذا كيمشي بزاف في البي ام. الى كان frein à main فيه مشكل وكنحاولوا نكسيريو باش تزيد الطوموبيل كيتهرس هاد ال arbre. يعني الا كان frein à main فيه مشكل، خصوصا الا كان frein à main électrique، ما نبقاوش نكسيريو غيتهرس لينا هاد ال arbre هذا. وتحياتي للجميع.